وتلبلت زارو فينو ما كنش في المروكينو وتلبلت دمع فينو كلي قال حق راشدينو خبز الدار ياكلو البراني الوزير البرلماني والمسكين مسكيني عاني في دمالي أمعاني يا المكتوب ما منك روب واحد عمري قد لقروب بسطة الشكرة بلا ندنوب ماشي الخطر رابا غنتوب واش بان لك المروه اشي ان شاء الله خارجين مع الدراري صحابي اش بان لك في هذا البلان نخرجوا كاملين مجموعين مروه ماك ساهل ماك ساهل والو غير تفكر داك الدراري ديال البارح وصافي بقى فيا وحق الله العظيم راك عارفه مسكين راه الظروف والدراري اللي غدراش دابا خلينا من الدراري دابا اش بان لك شي في هذا الخرج ما تخرجيش معنا صافي لا شي وحال الله ما راش عليه على والو حق الله اخويا مفهمش علاش دايره في راسك هاد الحاله شايك جبان دري نقيو كدير في راسك هاكا على قبل وحده هي مشات كتعيش حياتها وانت هي دايره الحاله في راسك معذب راسك ومعذب والديك مفهمش حاول تحيد عليك هادشي راه كاين كسر منك تعطيني واحد بلا عمرنا غنتفارقوا شي حاجه كان وعدك عمرنا غنتفارقوا واحد واحد كنت خفيف زين واش انا كنت امن نظر مفهمش علاش دايره في راسك هاد الحال شايك جبان دري نقيو كدير في راسك هاكا على قبل وحده هي مشات كتعيش حياتها وانت هي دايره الحال في راسك معذب راسك ومعذب والديك مفهمش حاول تحيد عليك هادشي راه كاين لا التليفون لا التليفون لا التليفون هذا شوف شنو هو هذا انا طلق داك التليفون شنو هو عشيري راك تعرفني طلق داك التليفون الدري اللي ديتي له التليفون راه كنعرفها تسكن هي اللي كتعرفها اللي ديتي له التليفون كنعرفها بلا ما نخسر معاك ما دوزناش القليل سميتها بعدا طلق داك التليفون مدوز ناس القليل سميتها قلت لي انت علاش باغي تعرف سميتها سميتها سافر واش كاين هاد التليفون ولا لا صافي راه التليفون انت شغلك في سميتها لبسنا باغي تصور عليا ما باغيش نتصور عندك الدريه كنعرفها صاحبي راه نخسر معاه اخي المرة دير لي هاد البلان شحال من مرة كيجيو عندك البوليس وكنعلمك اخي المرة دير لي هاد البلان عندك التليفون بغيتي تجلسي سير بعد من الدار اصبر نعطيه لك بخاطري يلا ار هاك اسي وديك الدريه ما بقاش تجريسيه حتى اخي مره تبعني شي بلاصه المهم ديك الدريه ما بقاش تجريسيه بغيت تجريسي شي بلاصه بعيده ما كنهضرش معاك نعم يلا سي السلام اختي سلام المهم هذاك اللي دار لك التليفون راه كنعرفو ومشيت عندو راه شفت كان كيجريسي قبيله
هذا هو التليفون كان يجيب شغل. شكرا بزاف. والله انا ما بينات ناس هذا سليم. لا يا خير حظو لي هذي كنا عشف شكو عجبني شحال عشف كل شي هاك شد الرين قيا وكنت متبلي شي ما فهمتش قدرت تشاك فيه وتعاود ليا غير شي خفيه. دقيقة من وقتك مع الفتوات باش ندولا هدوي. انا سيمانة وانا واقف حدا داركم كنت سمع تا امتى تخرجي باش تعطيني دقيقة من وقتك وسيري ديك الساعة في المبغي. هي انا سربي هزربانة عندك الناس شفتك من بعيد وشحيت لك قلت ضروري نجي نهضر معاك. ما كاين ماشي كنبغيك ولا شي حاجة انا عجبتيني من بعيد وقلت ضروري نجي نهضر معاك. صافي هادشي ليك ونتمنى تقبلي العرابة ديالي انني تمشى واحد خمسة دقائق ولا شي حاجة نهضرو فيها وديك الساعة اللي بغيتي تحيشي ليا مرحبا ما تحيشيش ليا صافي. عمري مبروك لغيري بيك خليت القلب اللي كان يثق فيك كنت حياتي كنت الدنيا جامي ظني تسمحي فيا. عمري مبروك لغيري بيك خليت القلب اللي كان يثق فيك كنت حياتي كنت الدنيا جامي ظني تسمحي فيا. صراحة ديك الدقيقة كنت كنبغيها بزاف يعني كنت ناوي مع الحلال ونكمل معها حياتي. انا عمري ما بغيت شي درية بحالها كانت هي اول حب في حياتي ونقدر نقول لك شي اخر حب. ما تقولش هاك ولكن داكشي اللي طرا من بعد شنقول صدمني بزاف لدرجة راه كيشتي كلشي باينة بحياتي ولات وحدة اخرى عالم اخر. ولكن من بعد فاش تلاقيت معاك مشيت تلاقيت معاك ديك النهار فاش جيتي عندي وبديتي كتعاودي ديك الهضرة من بعد فكرت مزيان وقلت بلي هادشي ما مسلاش يعني ماشي بسبب درية غنبقى ديما بحال هي دابا راه تلقاها عايشة حياتها وما مسوقاش ليكم شي بيت راسك ومبهدل والديك معاه. الدنيا راه هي هادي راه كتستامر ماشي غتوقف على درية واحد. داكشي اللي كاين داكشي اللي بغيت نوصل لك انا هاديك منها هي دابا راه عايشة حياتها وانت معذب راسك بحال ما ومكون كنتي غير معذب راسك ومعذب داركم ومعذب كلشي وانت دري نقي راه يقدر يدوز غير شي واحد يقول شو داك الدري كتبقى فيه شي نقي ونتايا ماشي ديال داكشي. صافي من هاد اللحظة اعتبرني صديقة ديالك نقدر نعاونك فشحال من حاجة وانا معاك حتى شحال يدلب اليوم الحمد لله. واش نقولك صراحة انتيا بنت الناس وظريفة بزاف وهدرتك بقات كدور ليا في دماغي وعارف بلي عندك الحق. انا بغيت لك غير الخير داكشي اللي عارف ليك اش حس وفريتيني معاها ايزي غيري اني وديها كنت تقول انتي ليا راحت وخليت بقلبي كيا ينسيت ليام باللي راها تضوقر والطمع في يوم جهتو. شكاوة؟ بغيت نقولك شي هدرة. شبغا تقول؟ بغيت نقولك سمحلي بزاف. علاش نسمحلك؟ لا حاسة الشغل. تعطلتي بزاف. عرفتي؟ دابا واخا تقولي ما عندك ما غتصور. الهضرة الأخرى. هادي هي الهضرة الأخرى وديك اللي مشيتي عندو سيري عندو دابا لا جاي عندي. أنا دابا قلت لك هاد الدريه بحياتي ويلي كامل. قلتي أنا كنبغيها. دابا بنت الناس الله معاك صافي غير سيري سيري تي باغا طيري شوفي شي حد من غيري حيدتك من بالي وتفكيري